مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم زوموتو بالعربية، اللي غنهضروا فيه على جديد شركات سيارات بالمغرب، وبالضبط الامريكية جيب والكوريه هيونداي. وما تنساوش ديروا abonner باش يوصلكم الجديد ديال الاثمنه، العروض واخبار السيارات. جيب بدا تسويق النسخة الهجينه من كومباس اللي كتميز بنظام hybrid كيعتمد على محرك بنزين توربو جديد بالكامل بسعة 1.5 لتر رباعي الاسطوانات. هذا المحرك كيعطي السيارة قوة 130 حصان و240 نيوتن متر من عزم الدوران، الى جانب ناقل حركة اوتوماتيكي جديد double embrayage بسبع سرعات. وبالاضافة الى ذلك نظام الدفع كيتوفر على محرك كهربائي مدمج بجهد 48 فولت اللي كيضم قوة 20 حصان. جيب كتوفر على جوج نسخ في الكتالوج ديالها، واللي هما Longitude و Limited، كيختلفوا من حيث مستوى المميزات والمعدات المتوفرة. وبالنسبة لجانب الامن والسلامة، جيب كومباس كتوفر على العديد من الوسائل، منها نظام مساعدة الحفاظ على المسار، مساعد السرعة الذكي، واجهزة استشعار المطر والنوم، نظام التحكم في السرعة، محدد السرعة، نظام التعرف على اشارات المرور، بالاضافة ل l'aide au démarrage en côte اللي هو نظام اللي كيساعد السيارة في الانطلاق في المنحدرات. وبالنسبة للسعر ديال جيب كومباس hybrid كيبدا من 339 الف درهم. ودابا ندوزو الجديد عن شركة جلوبال انجينز اللي هي المستورد الحصري للعلامة هيونداي التجارية في المغرب. الوافد الجديد هي سيارة ايونيك 5، سيارة ذات دفع رباعي كهربائية مدمجة بنسبة 100%. هاد السيارة جات في إطار استراتيجية التنمية المستدامة اللي أعلنت عليها العلامة التجارية الكورية منذ سنتين. هيونداي ايونيك 5 جات بمظهر فريد واسلوب رائد، كتميز بغطاء محرك كبير اللي واخد عرض السيارة بالكامل، في حين الواجهة الامامية صمت على شكل V كتدمج مصابيح جد مميزة. السيارة اختارت اطارات مقاس 19 و20 pouces، بالاضافة لخاصيه مقابض الابواب اللي كتفتح بطريقة اوتوماتيكيه. اما فيما يخص الواجهة الخلفية فكتشمل شريط طويل كيربط الاضواء واللي كيتكون من مصابيح مربعه الشكل كتشبه البيكسل وكتعطي للسيارة مظهر ساحر. هذا الشكل الرائع كيكمل بلمسات تصميميه مبهرة من كل زوايا الهيكل. سيارة هيونداي ايونيك 5 الكهربائية كتوفر ابتداء من 529 ألف درهم. هاد الحلقة ديال اليوم سالات، نشوفكم في الحلقة الجاية.